أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقون فدية طعام مسكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن ما شاء الله. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. ما شاء الله ما شاء الله. أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. اقرأ. فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. ما شاء الله ما شاء الله. أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ما شاء الله ما شاء الله. اقرأ. فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوني وليؤمنوا بي أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوني وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون لا الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Al Wahid channel.